السلام عليكم، كنتمنى اموركم تكون مزيانه بصحه جيده ان شاء الله. كيف درتوا مع هذا البرد اللي جا قاصح؟ المهم اليوم غادي ندير معكم دواء البرد طبيعي 100%. الناس اللي ضربهم البرد اولا الناس اللي كيكحبوا. بالنسبه لي انا ما كنبغيش الدواء بزاف ديال الفارماسيان. الوغ كنصايب الدوايه في الدار الا قدرت من غير الحراره ولا شي حاجه اللي صعيبه. المهم نبداو على بركه الله. عندنا كاس كبير ديال الحليب، راس المعلقه ديال سكينجبير. انا ما عنديش سكينجبير طري داك الخضر. الوغ قديت بهذا اللي عندي غير بودر هو اللي قديت به، وحبه ديال الثوم. هادشي كله نحطوه فوق النار. نخليوه شويه ونرجع معكم. ملي يبدا كيسخن دابا نزيدو عليه معلقه ديال العسل هكا باش نحليوه. كيف ما كتشوفوا ها هو سخن مزيان، ما كاين لاش تخليوه حتى يفيض. صافي وتحيدوه من العافيه، تطفيو عليه من بعد تخليوه حتى يدفى. من يدفى انا نرجع معكم ان شاء الله. ها هو من بعد ما خليته حتى دفى شويه، ما خصوش يبرد، خصو غير شويه يدفى لانه خصو يتشرب وهو دافي. الناس اللي يقدروا يشربوه هكا بلا ما يصفيوه كان احسن، واللي ما كيبغيش هكا يخليه دوك الفريتات فيه يشربوه هكا صافي بالصحه والراحه. شربوه حتى الليل تتبغيو تنعسوا، وما تشربوش من موراه الماء، يعني هو اخر حاجه تشربوها. والله يجيب الشفاء للجميع.